السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من حلقات قناة المحترف العالمي. النهاردة هنوريكم طريقة شحن تلاجة فريون 134، وهتشوفوا دلوقتي التلاجة بتاعتنا كان فيها تهريب، وتم لحام المواسير، وتم عمل فاكيوم للتلاجة. أول حاجة تم لحام المواسير اللي فيها تهريب، بعد كده شيكنا على اللحام وشيكنا ان التلاجة خلاص ما فيهاش تهريب. بعد كده قمنا بعملية فكيامة التلاجة، ودلوقتي هنبتدي نشحن التلاجة. زي ما انتم شايفين لازم نتأكد، اول حاجة نتأكد ان التلاجة فريون كام. زي ما انتم شايفين مكتوب فريون 134. اسطوانة الفريون اللي جايبينها هو فريون امريكي، زي ما انتم شايفين ميدن يو اس اي، فريون امريكي 134. يعني اول حاجة لازم نتأكد من الفريون ان هو فريون 134. نتأكد اول حاجة الكباس مكتوب عليه فريون كام، فريون 134، يبقى هنبتدي نشحن ونعبي فريون 134. لازم الاول نتأكد من الفريون، ولازم نختار نوعية فريون نظيفة عشان تدينا كفاءة تبريد عالية. هنبتدي نركب الاسطوانة بعد ما عملنا الفاكيوم، وهنبتدي نعبي الغاز قبل ما نشغل التلاجة. هنبتدي نفتح الغاز، نزود غاز شوية، وبعد كده نبتدي نشغل التلاجة. زي ما انتم شايفين ده الكباس الخاص بالتلاجة، ده كباس التلاجة زي ما انتم شايفين. وده الكباس ده بيكون فوق التلاجة، في النوعية الخاصة بالتلاجات دي بيكون فوق التلاجة. هنبتدي نفتح نزود شوية فريون، وبعد كده نبتدي نشغل التلاجة. هنبتدي زي ما انتم شايفين التلاجة مفصولة قدامكم اهيت. هنبتدي نشغل التلاجة اهوت. بدأنا نشغل التلاجة زي ما انتم شايفين. شغلنا التلاجة، هنبتدي نعبي الكباس واحدة واحدة. زي ما انتم شايفين التلاجة اشتغلت معانا اهيت، والكباس اشتغل معانا. ده الموتور خاص بالكوندنسر. هنبتدي اهوت نزود شوية، نزود شوية ونقفل شوية. يعني هنبتدي نزود شوية ونقفل شوية، ما ينفعش نديله الشحنة مرة واحدة، طبعا نزود سنة ونقفل، وهكذا لحد ما التلاجة تاخد الشحنة الكاملة بتاعتها، وتبتدي الماسورة بتاعت الراجع تعرق معانا. طبعا هو لسه مفيش تبريد لان احنا لسه بادئين مشغلين التلاجة. نبتدي نفتح سنة ونقفل تاني لحد ما التلاجة تاخد الشحنة الكاملة بتاعتها. زي ما انتم شايفين ده فريون امريكي نوعية ممتازة جدا. دلوقتي بنبتدي نشحن التلاجة واحدة واحدة، نفتح سنة وبعدين نقفل تاني. زي ما انتم شايفين الكباس شغال. طبعا التلاجة بنديلها الشحنة بتاعتها المظبوطة بتاعتها، الشحنة بتاعتها اللي هي من 10 ل15، وبنشيك على الامبير معانا وبنتأكد ان التلاجة خدت شحنتها. طبعا ما بنزودش، يعني من 10 ل15، ما بنزودش اكتر من كده. وطبعا لما بنعمل فاكيوم كويس للدايرة بكفاءة التبريد بتزيد معانا. وزي ما انتم شايفين المروحة هي شغالة معانا بتاعت الكوندنسر، والكباس شغال، والمواسير بدأت تسخن معانا. وزي ما انتم شايفين شكل التلاجة من فوق، ده الكباس وده شكل التلاجة الوضع بتاعها من فوق. بنبتدي نشحنها واحدة واحدة لحد ما التلاجة تاخد الشحنة الكاملة بتاعتها، وبعد كده بنسيبها ونشيك عليها ونتأكد ان الكفاءة لحد ما التلاجة توصل لدرجة التبريد المظبوطة عليها. زي ما انتم شايفين اهيت احنا وقفنا الفيديو وسيبنا التلاجة شغالة. وزي ما انتم شايفين التلاجة جابت 4.5 زي ما انتم شايفين. هي طبعا مظبوطة على 2، ظابطينها على درجة حرارة 2. ده طبعا ده فليزر تاني وده فليزر تالت. ده طبعا الغرفة ديت خاصة بالتلاجات. ودي تلاجة زي ما انتم شايفين جايبة سالب، جايبة 2 اهيت. ودي التلاجة جايبة 4، ودي تلاجة تانية جايبة 2. ودي مجموعة التلاجات موجودة معانا. وبنرجع للتلاجة بتاعتنا تاني اللي احنا شغالين فيها. زي ما انتم شايفين اهيت الشحنة اهيت وصلت، ظبطنا الشحنة على 10 زي ما انتم شايفين، او 12 تقريبا.
والتلاجة بدأت تبرد معانا، ولازم طبعا نسيب العداد ونسيب الفريون